هيا البنات، جات كتشهي تبارك الله، ما لصقت ما والو. هاني قلعتها. كي كتكون المقله زينة غير درت لها هكا صافي تحيدت في الطبسيل. لو كانت شي مقلة كتلصق غادي تبقى في المقله، نص يطيح في الطبسيل نص يبقى في المقله. اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. هذا النهار غادي نوجد معكم واحد الغذاء او عيشه او يعني كل واحد واش تيقول، المهم حاجة خفيفة سهلة. المهم معنا البطاطا، غادي نديرو كاسرونه ولا مرميطه اللي عنده في الدار. غادي نديرو في الماء حامي طاب ونضيفو واحد شوية نتاع الملحة ونضيفو البطاطا تسلق. غادي نجيب واحد نص بصله، غادي نديروها رقيقه نقطعوها باش كي نقليوها في المقله دغيا تذوب. غادي نعاودو نجمعوها ونقطعوها دابا هاد الشيء. غادي نشعلو على المقله ونديرو شوية الزيت ونضيفو البصله ديالنا. غادي نضيفو شوية مليحة حسب الذوق، غادي نضيفو شوية ملون غذائي بحال الفتيته. البنات عندي شوية دجاج كان عندي في الثلاجة، جبتو حتى هو غادي نضيفو. غادي نخليو هاد الدجاج ديالنا يتقلى مع هاد البصله مزيان. البنات حكينا واحد المطيشه، واحد جوج فصوصه نتاع الثوم. من بعد ما تقلى لينا ها كتشوفوا اللون كي ولا الدجاج والبصله، ضفنا ديك المطيشه ونضيفوا الثومه. ايوا نخلطوا دابا. ما نديروش التوابل في الاول، غادي غير يحرقوا لينا مع كي رانا نقليو حتى تقلى لينا داكشي كامل تقلى، عاد نديرو دابا التوابل. غادي نديرو نص معلقه ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال التحميره، راس معلقه صغيرة ديال فلفل اسود، على حساب كل واحد بغى يكثر بغى يقلل، ما بغاش يديرو كاع ماشي المشكل، وشوية نتاع الخرقوم. نخلطوا هادشي دابا. نخليو المطيشه ديالنا حتى هي شوية تذوب مع الدجاج، ونضيفوا شوية قزبر ومعدنوس. اللي كان عندك، اللي يكون عنده غير القزبر يدير غير قزبر، اللي عنده غير معدنوس يدير غير معدنوس، المهم اللي عنده بجوج يدير شوية شوية. شوفوا يا البنات جات معلكه التشرميله ديالنا جات رائعة. البنات نضيفوا غير واحد شوية ديال الماء على حسب جوج معالق كبار ونخلطوا باش ديك البطاطا اللي سلقناها باش تدخل فيها شوية هاد الشرموله، حيت كانت شربت الماء كامل، زدت واحد شوية باش تدخل مع البطاطا. هيا البطاطا ديالنا ما تسلقيهاش مزيان حتى تهربز، تولي ما فيها ما تجمعي. ممكن تسلق شويه، تشد راسها، ça y est. نضيفوها على هاد التشرميله ديالنا ونخلطو غير بلاتي، ندخلو التشرميله في البطاطا ديالنا باش ما نربزوهاش. ها هي البنات، من بعد ما دخلنا ديك التشرميله في البطاطا ديالنا بلا ما رونتها ما والو. ها هي شوفوا البطاطا بقات هي هي، غير بلاتي تبقاو تخلطوا. درنا في كاسرونه 3 د البيضات ونديروا شوية ملحة ونخلطوها مزيان. دابا غادي نضيفوها البنات، نضيفوا البيض. وغادي نقصوا البوطه ونديروا عليها شي قفاله باش تطيب على خاطرها، باش ما تحركش بالتحت والفوق يبقى ما طايبش البيض، باش يطيب كامل. ونزيدكم البنات غادي نزوقها حتى شوية بالزيتون. هيا البنات شوف ما تلصقتش كاع لينا.